لهون مكان صاروخ الطيارة. هنيك نازلة قذيفة. هنيك بالشارع. القذيفة الأولانية هنيك. كان طاقم الدفاع المدني هون عم يسعف الجرحى. اجت القذيفة هني، تبعتها الثانية ببرا المدرسة. تمام. بعدين الدفاع. ايه ما في شيء. الحمد لله. امين يا رب. يا رب. جت القذيفة الثانية هون يا اخي، هاي هون في كان احد المصابين. هون في هنيك كمان. هاي هون كمان. هاي هنيك في مصاب. هاي القذيفة الثالثة جت هون. فانتوا عم تسعفوا؟ نحن عم نسعف الجرحى طبعا. هون في شهيد، هون استشهد. هنيك شهيد. هاي القذيفة الرابعة اجت بهون على الدفاع تماما، مستهدف الدفاع بالمركز. خامس قذيفة اجت هنيك، هذا زاوية الدفاع على التمام. هنيك كنت انا، هنيك جنب القذيفة يعني اجت جنبي. كم شهيد راح من الدفاع المدني؟ شهداء اثنين. وجرحى؟ جرحى في شي 7 من الدفاع.